يا ساتر، فليك بتصريح كسر قلوب جميع مشجعي انتر ميلان وريال مدريد اعلنه بشكل واضح: تشيزني الحارس الاساسي ضد انتر ميلان وبالكلاسيكو. بصراحه فليك ضحكني، ما صبر على شتيجن بمباراه واحده بس، حتى بعد المباراه طلع بتصريح كثير قوي قال فيه: احنا بالعاده ما بنستقبل اهداف بهذا الشكل، وخلص المباراتين القادمه لبرشلونه بتلخص اكثر من 80% من موسم برشلونه كامل: اياب ضد انتر ميلان، الفوز يعني الوصول الى النهائي والاقتراب من حلم تحقيق دوري الابطال، والاياب بالدوري ضد ريال مدريد والفوز في هذه المباراة، أي يعني حسمت بنسبة 99% لقب الدوري الإسباني. خصمي برشلونة انتر ميلان بينتصر بال1-0 وإنزاجي بيريح 10 لاعبين أساسيين، وريال مدريد بتنتظر مباراة كثير صعبة أمام سيلتا فيجو التعثر فيها يعني حسم لقب الدوري أيضا لبرشلونة. أما بالنسبة لبلد الوليد، والله فريق مساكين، يعني الفريق بيتواجد بالمركز الأخير، حاول يعمل شيء أمام برشلونة، ولكن كلنا بنعرف إنه برشلونة هذا الموسم هو الفريق الأقوى بالعالم بردة الفعل، فريق قادر يرجع بالمباراة مهما كانت النتيجة وتحت أي ظرف، وفعلا ب6 دقائق برشلونة قلب النتيجة من 1-0 ل 2-1. وادم الظهير المغربي لبلد الوليد طلع بعد المباراه قال: برشلونه بيمتلك لاعبين وحوش بدنيا، مع انه بلد الوليد بيلعب مباراه كل اسبوع وبرشلونه مرهق حرفيا. بصراحه معه حق، يعني برشلونه امام مايوركا عمل 40 تسديده، وامام بلد الوليد استحوذ 81%، يعني متخيلين بلد الوليد عمل 97 تمريره طوال المباراه، بوقت برشلونه عمل 636.